جئت بالأمر المطهر. وحياكم الله في فندق إعمار رويال، اللي حابين يستقبلونكم بنفس ما يستقبلون ضيوف المدينة المنائفي اللي يزرعونه عندهم. وهذه الأهزوجة اللي سمعتوها الآن، هذه اللي استقبلوا فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. هم طردوه من مكة فآووه أهل المدينة. البدر علينا من ثنيا علينا ما دعا لله أنت الآن في دولتك وفي مدينتك وبين اخوانك. اهل المدينه الان وروك شيء بسيط من الشيء اللي يبغون يورونك فيه في المملكه كلهم. أنا عندي شغل، ما كان عندي كنت خير.